الحدوته بتاعتنا بتبدا ببنت اسمها هيزل اللي عندها 17 سنه وبتعاني من سرطان رئه. هيزل بتحب تقرا الروايات جدا، خصوصا روايه المحنه الامبراطوريه، واكتر اقتباس عجبها في الروايه بيقول الالم يطالب بالشعور به. ولما هيزل راحت تزور الدكتوره بتاعتها هي وامها، الدكتوره اقترحت عليها انها تروح لمجموعه دعم السرطان، ودي بتبقى مجموعات موجوده مش بس للسرطان، لكل حاجه حرفيا، وكمان للامراض النفسيه. الغرض ان الواحد يعرف ويشوف مشاكل الناس التانيه علشان خاطر ما يحسش انه لوحده في المشكله. وبس على كده يلا نرجع للفيلم. ولما هيزل بتروح المجموعه، كل واحد في المجموعه بيقوم يعرف نفسه للباقي ونوع السرطان اللي عنده والمرحله اللي هو فيها. وهيزل في المكان بتشوف ان الناس اللي موجوده كلهم سخفة، وهي ما تحبش انها تكون جزء منهم، وتفكر مع امها انها ما تروحش المجموعه دي تاني. وحياه هيزل بتكون ممله جدا وروتينيه جدا جدا، طول الوقت قاعده ما بتعملش حاجه، يا اما بتتفرج على التلفزيون يا اما ما بتعملش اي حاجه تاني وقاعده مكانها. واهلها بيقنعوها انها تروح لمجموعات الدعم علشان فعلا المجموعات دي بتغير النفسيه. وبتقتنع هيزل وبتروح المجموعه تاني. وبسبب سرطان الرئه اللي عندها، هيزل بتكون ماشيه على طول بانبوب التنفس، ولما بتدخل المكان بتلاقي مريض سرطان هناك وهيطلع بالاسانسير، فبتضطر انها تطلع بالسلم. بس وهي طالعه بتخبط في ولد اسمه جاس، وجاس وهو ماشي بيكون مش قادر يشيل عينيه من عليها. ولما بيدخلوا المجموعه بيكون جاس موجود معاها وبيكمل بص عليها. وبيجي الدور على ايزك، وايزك ده يبقى صاحب جاس، وبيقف ايزك يعرف نفسه للناس وبيقول لهم انه عنده سرطان في عينيه. بسبب السرطان ده الدكاتره شالت عين واحده منه ومركبين له واحده صناعيه، وكلها مساله وقت لحد ما عينيه التانيه تتشال برضه ويفقد البصر تماما. وبيكمل ويقول ان من الحاجات الحلوه في حياته هي حبيبته مونيكا وصاحبه المقرب جاس. وبيقف جاس ويقول انه عنده 18 سنه وعنده سرطان عظام، وبسببه تم بتر رجله اليمين. وبيكون جاس شخص متفائل جدا وبيحب الحياه، وبيقول ان خوفه في الحياه هو ان الناس تنساه بعد ما يموت. فبرد عليه هيزل وبتقول له ان كده كده الناس هتموت، وحته ان الناس تنساه وتنسانا دي حاجه اكيد هتحصل. وبعد الاجتماع بتطلع هيزل تقف في الشارع وبتشوف ايزك وحبيبته وهم بيقولوا كلمه دايما ويقولها كتير. هيزل بتبقى مش فاهمه سبب الكلمه، فبيجي جاس وبيتعرف عليها. ولما هيزل بتساله عن الكلمه بيقول لها جاس ان الكلمه دي تبقى كلمتهم الخاصه، ومعناها ان هم هيفضلوا مع بعض طول العمر. وبيقول لها ان عجبه الكلام بتاعها في الاجتماع، ويطلب منها ان هم يخرجوا مع بعض. وهم واقفين بيطلع جاس سيجاره وبيحطها في بقه. ولما هيزل شافته استغربت، وخصوصا ان عندها سرطان رئه. فجاس قال لها انه مش بيشرب سجاير، وانه بس بيحطها بين شفايفه، وان فكره انه يحط حاجه قادره انها تقتله يحطها بين شفايفه وما يديهاش الفرصه انها تقتله، الفكره دي بتعجبه جدا. ودي بصراحه فلسفه فارغه. المهم ان هم واقفين بتيجي ام هيزل علشان تاخدها وتمشي. هيزل بتقول لها انها هتروح مع جاس. وهم في الطريق هيزل بتشوف ان جاس وحش جدا في السواقه وهو مش بيعرف يسوق. وهم في الطريق هيزل بتحكي لجاس ازاي اكتشفت ان عندها سرطان، وبتقول له ان المرض ابتدى معاها وهي عندها 13 سنه، وانها بتتعالج بالكيماوي. وفي يوم جالها ميه على الرئه وما كانتش عارفه تتنفس، وعيلتها كانت خلاص اتاكدوا ان بنتهم هتموت. ولكن حصلت معجزه، وهي ان في علاج نفع معاها، ومن ساعتها وهي عايشه بتتنفس بانابيب الاكسجين اللي معاها دايما. وجاس بياخد هيزل على بيته وبيعرفها على اهله، وبعدين بينزلوا يقعدوا تحت في الاوضه بتاعت جاس. واوضه جاس بتكون مليانه العاب وجوائز رياضيه، وخصوصا في كره السله. وده بيعرفنا ان جاس كان ممكن يبقى ليه مستقبل كبير في الرياضه لولا اللي حصل له. كمان بيعرفنا ان جاس شخص اجتماعي جدا. وهم قاعدين جاس بيسال هيزل عن ايه اللي بتحب تعمله في اوقات فراغها وايه الهوايات اللي عندها. فبتقول له انها بتحب القرايه جدا، وخصوصا روايه المحنه الامبراطوريه للكاتب فان هوتن. فجاس بيقول لها انه هيقرا الروايه دي، وكمان بيرشح لها روايته المفضله اللي متاخده من اللعبه اللي بيحبها، وبتتكلم عن تقبل الامر الواقع. ولما جاس بيلمس ايديها بيلاقيها ساقعه جدا، فهيزل بتقول له ان ده بسبب الاكسجين. فجاس بيقول لها انه بيحب يتكلم معاها جدا وبيستمتع بصحبتها، وبيحب كمان كلامها اللي فيه مصطلحات طبيه غريبه عليه. ولما بتروح هيزل البيت بتقرا الروايه اللي خدتها من جاس، وبيعدي كذا يوم وهي مستنيه اي رساله او مكالمه منه. وفي مره وهيزل قاعده بتاكل مع عيلتها، جاس بيبعت لها رساله وبيتكلموا عن نهايه الروايه، وهيزل بتقول له ان نهايه الروايه فعلا مش متوقعه. فجاس بيقول لهيزل انها تجيله البيت. ولما هيزل بتروح بتلاقي ايزك عند جاس وقاعد متضايق جدا بسبب ان حبيبته مونيكا سابته. وهيزل بتقول له يرمي السلسله بتاعته اللي مونيكا جابتها له، وجاس بيخليه يكسر كذا بطوله علشان يطلع غضبه. وبيعرف جاس يتكلم مع هيزل عن الروايه بتاعتها والنهايه بتاعت الروايه، وان الكاتب ما اهتمش بمصير الابطال بعد موت بطله الروايه اللي اسمها انا. وبعد اليوم ده جاس بيكلم هيزل وبيقول لها انه بعت ايميل لفان هوتن اللي هو كاتب الروايه المفضله لهيزل علشان يعرف مصير الابطال. وهيزل بعتت ايميل هي كمان لفان هوتن علشان يتقابلوا او تعرف منه نهايه الروايه. وبتعدي الايام والعلاقه ما بين هيزل وجاس بتقوى اكتر كل يوم، وبيقضوا وقت كتير جدا مع بعض. وفي يوم من الايام كانوا بيتكلموا مع بعض، وهيزل كانت عايزه تقفل المكالمه وتنام، فجاس بيقول لها ماشي، وبيقعدوا يعيدوا نفس الجمله لحد ما جاس قال لها ان كلمه ماشي دي هتبقى الكلمه الخاصه بتاعتهم، زي كلمه دايما كده ما بين ايزك ومونيكا. ولما بتصحى هيزل بتلاقي ان فان هوتن رد عليها، ومش بس كده ده بيدعوها كمان انها تقابله في امستردام في هولندا، ويقول لها النهايه في لقاء شخصي. وهيزل بتوري امها الايميل وبتقول لها انها لازم تسافر على هولندا علشان تقابل الكاتب المفضل بتاعها. وامها بتقول لها معلش يا حبيبتي مفيش فلوس ان احنا نسافر ونسكن في هولندا. ولما هيزل بتروح للاجتماع
بترجع بتقول لجاس، وجاس بيقول لها انها تستخدم الامنيه بتاعتها في انها تطلب انها تروح هولندا، لان كل مريض سرطان بيبقى ليه امنيه بتتحقق على نفقه الحكومه. طبعا الامنيات بتبقى بحد معين مش اي حاجه وخلاص. فهيزل قالت له انها استخدمت الامنيه بتاعتها وهي صغيره علشان تروح ديزني لاند، فجاس بيضحك على انه بيحب واحده استخدمت امنيه ببلاش عشان تروح ديزني لاند. وبعد كده بتروح هيزل واسرتها علشان تعمل اشعه مقطعيه، ولما بتروح على البيت بتلاقي جاس مستنيها وبياخدها وبيتمشوا ويروحوا الجنينه، وبيقول لها جاس انه لسه ما استخدمش الامنيه بتاعته وانه استخدمها في ان هم يروحوا هولندا سوا، وبيقول لها ميعاد الطياره بكره. فهيزل بتفرح جدا وبتحضن جاس، وبالليل هيزل بتكون هتنام ولكن بتجيلها ميه على الرئه وبياخدها ابوها وبيطلع يجري على المستشفى. ولما بتصحى هيزل بتلاقي اهلها جنبها، وابوها بيقول لها ان اللي حصل امبارح ده ما اثرش على السرطان وانه ما انتشرش. ولما بيخرج ابو هيزل بيلاقي جاس قاعد بره بسبب ان الدخول للعيله بس، فابو هيزل بيطمن جاس على بنته، وجاس بيطلب منه انه يوصل السلام بتاعه لهيزل. والدكاتره بيقولوا لهيزل وعيلتها ان هيزل مش هينفع تسافر وان حالتها الصحيه تمنعها من كده. وهيزل بتتضايق جدا، ولما بتروح مش بترضى ترد على مكالمات ورسائل جاس علشان مش قادره تقول له انها مش هتقدر تسافر معاه وان الامنيه الوحيده بتاعته ضاعت على الفاضي. وفي مره وهي قاعده في الجنينه بترن على جاس وبتقول له انها مش هتقدر تسافر معاه، وتقول له انها قاعده في الجنينه دلوقتي وعماله تعيط. وبيجي لها جاس وبيقعدوا هما الاثنين على المرجيحه، وهيزل بتقول له انها معجبه بيه جدا ولكن ما تحبش ان العلاقه بينهم توصل لحاجه اكتر من الاعجاب والصداقه علشان هي حياتها مهدده وانها ممكن تموت في اي وقت. فجاس بيهرب من الموضوع وبيقول لها ان هم لازم يبيعوا المرجيحه ده على النت. وتاني يوم بتلاقي ايميل جاي لها من فان هوتن وبيقول لها ان هو مستنيها بعد كام يوم في امستردام. فهيزل ندمت على امها، ولما امها جات لها امها قالت ان هي وابوها عرفوا يقنعوا الدكاتره علشان هيزل تسافر. فهيزل بتفرح جدا من المفاجاه دي وبتبعت رساله لجاس علشان يجهز اوراق السفر بتاعته. ولما بيجي اليوم اللي هتسافر فيه بتجهز هيزل وامها علشان يروحوا على المطار، وبيجي لهم جاس في عربيه ليموزين، وطبعا ايجار العربيه دي بيكون من نفس الفلوس بتاعه الامنيه، يعني من الاخر متروق عليهم على الاخر. ولما كلهم بيطلعوا الطياره هيزل بتشوف ان جاس مش عارف يقعد على بعضه بسبب التوتر لان اول مره يركب طياره، فبتمسك ايديه وبتحاول انها تهديه. هما في الطياره جاس بيعمل اكتر حاجه ممتعه في العالم، وهي ان هو بيتفرج على افلام، بس هيزل بتكون سايبه المتعه دي كلها وعماله بتتفرج على جاس طول الفيلم. ولما بيوصلوا لامستردام بينزلوا في فندق راقي، ولما بيدخلوا الاوض الام بتدي بنتها فستان كهديه علشان تخرج مع جاس لانها حجزت لهم في مطعم. ولما هيزل بتلبس الفستان بيجي جاس على الاوضه بتاعتها وهو لابس بدله، ولما بيدخل الاوضه انا وهو بننبهر بجمال هيزل، وبينزلوا هما الاثنين يستمتعوا بجمال مدينه امستردام. وبالليل بيروحوا المطعم وبينزل لهم الاكل والشرب وبتعجبهم الحاجات اللي بيقدمها المطعم. وهيزل بتكلم جاس على البدله اللي لابسها، وجاس بيقول لها ان البدله دي غاليه عليه عشان كده هو اختار انه لما يموت يلبسها وهو في التابوت، لان عندهم المتوفي بيختار لبس يلبسه في التابوت سواء راجل او ست. وهيزل بتكون عملت نفس الفكره لما كان عندها 15 سنه وجابت فستان علشان تلبسه وهي في التابوت. وبعد شويه كلام بين الاثنين جاس بيعترف وبيقول لهيزل انه بيحبها. وبعد شويه جاس طلب الحساب ولكن الويتر قال له ان الكاتب فان هوتن دفع الحساب. وتاني يوم بيروحوا لفان هوتن. وانا بس عايز اقول معلومه سمعتها من الدكتور احمد خالد توفيق ربنا يرحمه، وكمان سمعتها من الكاتب والروائي احمد مراد. المعلومه بتقول ان لما الشخص يقابل كاتبه المفضل يا اما هيحبه اكتر من الحب اللي بيحبه له يا اما هيكرهه جدا ومش هيعرف يقرا له كلمه تاني بعد كده. واعتقد ان دي مقوله عالميه اصلا، بس انا قلتها علشان اللي هيحصل كمان شويه مع فان هوتن. المهم ان لما بيروحوا لفان هوتن بتستقبلهم المساعده بتاعته، ولما بيدخلوا البيت بيتفاجئوا ان فان هوتن حرفيا قاعد في مزبله، وكمان شخصيته عصبيه جدا وعنصري وبيحاول انه يطردهم. بس المساعده بتاعته بتقول له ان مش هيحصل حاجه لو قعد معاهم شويه، وخصوصا ان هم جايين من مشوار كبير. ففان هوتن بيوافق وهو ملهوش نفس. ولما بيقعدوا جاس بيشكر فان هوتن على عزومه المطعم بتاعت امبارح، ففان هوتن بيقول له ان المساعده بتاعته هي اللي عملت كده مش هو، وبيفضل يتكلم معاهم بوقاحه وهو مش سايب كوبايه الكحول من ايده لانه مدمن كحول. ولما هيزل وجاس بيفتحوا معاه موضوع الروايه والنهايه بتاعتها فان هوتن مش بيقول لهم اي معلومه مهمه وبيشغل اغاني سويديه وبيرقص معاهم. ولما هيزل بتقول له ان هم مش بيفهموا سويدي وبيرد عليها ويقول لها ولا هو كمان بيفهم سويدي ولكن الموسيقى واللحن ممتعين. فجاس علشان عنده شويه دم بيتعصب من اللي فان هوتن بيعمله وبيروح علشان يوقف الاغاني. ففان هوتن بيكمل عنصريه وبيقول له ان شكل كده السرطان وصل لمخك علشان كده مش فاهمني، وبيكمل كلامه وبيقول لهيزل انه مش مهتم ينهي القصه بتاعته. فبيتكلم عن مرضى السرطان بشكل وحش وعن احتياجهم المستمر للعنايه الطبيه. هيزل بتتعصب وتقول له انها ما استخدمتش الامنيه المجانيه بتاعت جاس وسافرت كل المسافه دي بوضع فيه خطوره اصلا على حالتها الطبيه علشان تيجي هنا وتقابل شخص لا مبالي باي حاجه ومش عايز يجاوب على الاسئله بتاعتها. فبتطلب منه نهايه القصه. ففان هوتن بيطردهم بره البيت. ولما بيطلعوا بره جاس بيحاول انه يخفف عن هيزل ويقول لها انه هيكتب لها روايه احسن من روايه فان هوتن. وهم بره بتجيلهم مساعده فان هوتن وبتعتذر عن اللي حصل وتقول لهم ان هي اللي دعتهم هنا علشان تحاول تخرج فان هوتن من الحاله اللي هو فيها، وعلشان ما تخليهمش جم هنا على الفاضي المساعده بتاخدهم لبيت انا بطله القصه. ولما بيوصلوا هيزل مش بتلاقي اسانسير وبتضطر انها تطلع على السلم، وبيكونوا طالعين الدور الاخير وبسبب مرض هيزل فبتكون تعبانه جدا من كتر السلالم. ولما بتوصل هيزل للدور الاخير وهي تعبانه جدا بتشوف على الحيطه صور عيله انا وهم ميتين ومن ضمنهم صوره انا، فبتعرف هيزل نهايه القصه.
وتاني يوم هيزل وجاس بيكونوا بيتمشوا في المدينه وبيقعدوا مع بعض، وجاس بيقول لهيزل انها لما كانت في المستشفى هو حس بألم في الفخذ وراح علشان يعمل اشعه وعرف ان السرطان انتشر في كل جسمه. فبتعيط هيزل وبتقول له ان مش من الطبيعي ان هما الاثنين يموتوا وهم في سن صغير وقصه حبهم ما كملتش، ويقول لها هيزل ان مش كل اللي نفسنا فيه هيتحقق. وبعد كده بيرجعوا كلهم على بلدهم وبيبدا جاس انه يرجع للعلاج الكيماوي، وهم في بيته بنشوف ان ايزاك خلاص السرطان تملك من عينيه التانيه وبقى ضرير كليا، وجاس بيطلب منهم انهم يكتبوا خطاب وداعي يقولوه في الجنازه بتاعته. وبيكون ايزاك متضايق جدا بسبب انفصال مونيكا عنه، فبس وهيزل بياخدوه بيجيبوا كرتونه بيض وبيطلعوا على بيت مونيكا وبيخلوا ايزاك يرمي البيض ده على العربيه بتاعتها، وهم بيكونوا واقفين جنبه بيقولوا له على المكان اللي العربيه واقفه فيه علشان هو يرمي عليها يعني. وبتطلع ام مونيكا علشان تخليهم يبعدوا، فجاس بيقول لها ان بنتها اذت صاحبهم وهم تعبانين ومش حمل زعل، فام مونيكا بتسيبهم يعملوا اللي هم عايزينه وبتسيبهم وبتدخل البيت. وبالليل وهيزل نايمه بيجي لها تليفون من جاس بيطلب منها انها تلحقه وبيقول لها انه في البنزينه، فبتروح هيزل على البنزينه بتعرف ان جاس زهق من العلاج قرر انه يشيل الانابيب اللي في بطنه، فبتطلب الاسعاف. ولما بتيجي الاسعاف هيزل بتروح مع جاس، وهيزل في المستشفى بتيجي ام جاس لهيزل وبتقول لها ان حاله ابنها في وضع حرج جدا وكمان المستشفى شايفه ان مفيش امل في علاجه، فعلشان كده مش هيرضوا يعالجوه بالكيماوي تاني. وبيرجع جاس على البيت على كرسي متحرك، وهيزل بتاخده وبيروحوا يقعدوا في الحديقه اللي هم متعودين عليها، وجاس بيقول لهيزل انه كان نفسه يسيب تاثير في حياته ويخلي كل الناس تفتكره لما يموت. فهيزل بترفض الكلام ده لتاني مره وبتقول له ان كفايه قوي ان عيلته تكون فاكراه ومش شرط كل الناس تفتكرك، ويتفق معاها جاس وبيقول لها ان احسن حل هم ان هم يستمتعوا باللحظه والوقت اللي هم فيه. وفي يوم بيجي لهيزل تليفون من جاس وبيطلب منها انها تجيب الخطاب الوداعي بتاعها وتجيله الكنيسه، وفعلا هيزل بتكون نازله وبتلاقي امها وابوها تحت وبتطلب منهم مفتاح العربيه، بس الاهل بيكونوا عايزين بنتهم تقعد تاكل معاهم علشان هي بقى لها فتره طويله مش مركزه معاهم ومركزه حياتها كلها مع جاس بس. فهيزل بتقول لهم انها هتموت قريب وساعتها اهلها يرجعوا يعيشوا حياتهم تاني، لانها كانت فاكره ان عيلتها تخلوا عن حياتهم علشان يرعوها، وكمان كانت فاكره ان عيلتها هتفضل مكتئبه ومش هتعمل اي حاجه بعد ما تموت. بس امها قالت لها انها هتساعد كل الناس اللي عندهم نفس المرض بتاع هيزل وانها مش هتسكت ولا هتسلم نفسها للاكتئاب. فهيزل بتفرح بحاجه زي كده وبتحضن امها، وبتروح هيزل للكنيسه وبتلاقي جاس قاعد يسمع الخطاب الوداعي اللي هيزل كاتبه، لان جاس كان عايزهم يتمرنوا على الخطاب الوداعي وكمان كان عايز يحضر الجنازه بتاعته قبل ما يموت. وبيقول ايزاك في الخطبه بتاعته انه مش هيقدر يتخيل العالم من غير جاس صاحبه المقرب. وتقول هيزل في الخطبه بتاعتها ان حياتها كلها اتغيرت من ساعه ما جاس دخل فيها، وتقول كمان ان جاس يبقى حب حياتها وما كانش نفسها تحضر لحظه موته، وان ما بين اي رقم والتاني عدد لا نهايه من الارقام، ده غير عدد الارقام نفسه اللي هو برضه لا نهائي، وانه مش شرط حبهم يبقى ابدي في الدنيا. وتقول ان الفلسفه دي اتعلمتها من فان هوتن، وبتشكر جاس على قصه الحب اللي هتعيش للابد ما بينهم مع ان هما الاثنين مش هيعيشوا حياه طويله. وفي يوم هيزل بتكون نايمه في الاوضه وبتسمع صوت التليفون الارضي وبتلاقي اهلها داخلين عليها، فبتعرف على طول هم عايزين يقولوا ايه، وبتعرف ان جاس مات. تفضل تعيط من كل قلبها وبتروح هيزل للجنازه بتاعت جاس وبيحضر الجنازه فان هوتن، وبتقف هيزل قدام التابوت وتقول خطبه الوداع، بس مش خطبه الوداع اللي في الورقه انما خطبه تاني مش متحضره بس قالت اللي نفسها فيه. وبعد الجنازه بتقعد هيزل في العربيه بتاعتها وبتفضل تعيط، وبيدخل العربيه فان هوتن وبيقول لها ان هو وجاس كانوا على تواصل اخر كام يوم، وكانت امنيه جاس ان فان هوتن يحضر الجنازه بتاعته ويحكي لهيزل على نهايه الروايه. فهيزل بتقول له انها مش عايزه تعرف اي حاجه وبتحاول انها تطرده من العربيه. ففان هوتن بيقول لها ان بنته ماتت وهي عندها 8 سنين بالسرطان، وبيسيب لها ورقه وبيقول لها انها لازم تقراها وبيسيبها ويمشي. وبعد كده هيزل بتنزل تقعد مع ايزاك وبيتكلموا مع بعض عن جاس. ايزاك بيقول لها ان الرساله اللي فان هوتن عطاها لها هي عباره عن رساله ليها من جاس. فهيزل بتروح تقرا الرساله وبتلاقي ان جاس بعت ايميل لفان هوتن فيه خطابه الوداعي ليها، ويقول لها انت خليتيني اشوف الحياه من منظور مختلف، وان مش لازم اخلي كل الناس تفتكرني، وان كفايه جدا عليه ان هيزل وعيلته هم بس اللي يفتكروه. وبيحكي لها ان لما كانت في العنايه المركزه جاس هرب من الامن ودخل الاوضه ومسك ايديها واكتشف ان العالم من غيرها مش هيكون ليه اي لازمه. وبتفضل هيزل تقرا الرساله لحد بالليل، وبعد كده بتاخد الورقه في حضنها وبتعمل زي ما جاس كان عايز، بتفضل تفتكره وتفتكر كل اللحظات الحلوه اللي بينهم. قبل النهايه بس عايز اقول ربنا يشفي كل مرضى السرطان وربنا يشفي كل مريض. وبس على كده ده كل اللي كان معانا النهارده. ما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل اشتراك في القناه، وما تنساش تسيب رايك في كومنت وتعمل لايك للفيديو وتشيره مع اصحابك. وبس على كده.